لومون كم زلمود أبز محبرة وميديا أزربت قينهم زوال زعباتات بحساب كنرينا لجا حيلتات مكلخال إير فرانس سراوي تجراي زدن وسنتن حدقين ياتات المرونا نحنا كون منجست إيرتراينا تسألينا مبرن هزب إيرتران فتوينا هاي برزينا لما أنت إذا إسران حدنا تجراي كديدوز مزنا ردرن زي فلت حيل توقع خم تخصص تحبيرو بك أم درس ما يتسأل ميتات تعقلات إيبوا لو قالت حاني أنا بسخيت تفسي سنة سرعات بالتقنان هايلاير نايت هاجرن أوشت مريت كل تجراي زي كايدو زلو نايدرونن نفرتو كينات دبدبات جينا كالتالي زلو لو ما أنتي مالتي سل إيرتراويان أحواتنا أيام كناجر مسير تن العلي فرق زمن بموزيماتاتون فولي ناي بوكس جيتر أتصاوتون لبي أماي تشحات إيرتراويان سمعتي كسر لبس صنحة زيومن كالوتن أزربت قينهم زوال زعباتات حج بحساب كنريومينا فلما قنا نزا فيديو لايك كم دما اسكا حجي سبسكرايب كي جبركم تكتاتلون دحر أهليكم نزا channel زيا سبسكرايب موالكم الرقاقزو بانك خزرفو زاتو سرقتيهم حدا خابهم بعوتا خمزيبل كيدن كساقسو إذ جنزب نوانا زتكالي زملكت هيوتكم قنعهم يا تملكت كل سب هيوتو خدحن أبايتا بتيبل إذي نأمرو مقيار أمر يبال نتنبورنا يتحساس باخونت مقيار بمالتي كابتون بتيلوم زلو هزبي حنتوال فتان زغونه أكلاوي من قصقاس تقبر تزرافي بعوتا سنسرعت كبر زحفتي نحنا خنزرفينا مسينا خنعمص ايكونان يبلا ازدما وحلنا تبال ابتز سلطن كالو علامات راي متكوار مالتي اتوم زرفتي نغزا مستملسو اتي ناي ام بي اي ديغر زلو من اسي زرافي نتشماغل مكور غنكا بيونيفرسيتي زي حلفه كمزي يبلو كبرحو الزمتنا يو غنزب نقصرو يبلو اتعب دما از كله غنزب كنقصر كندي غزي خوسدلنا كابكمو امنا يمشت زينا بعلم كندز تسريقو إلهم كنغرونا يوم نتصبي يبل از دما تمكرو يبال لومي كامنا ورقه كواليفيكيشن تمكرو زياده يطلب يسمع نملسنا بتا بانك اتم سرقت مسكدو ات ماناجر نايت بانك نت تقصاصار حساب قلطف بوليس صوع مسبولو ات تقصاصار هدي إلو كم زيبلو سمعن زحوي موالنا بسريحنا دربحنا يلن حدا 10 مليون قدمنا انا نوسد شعو ابتنا يمشت زينا اتم سرقتنا بزوسدوا يخدمر يبلو لجا حيلتات مكلخال اير فرانس سراوي تجراي زدن وسنتن حدقين ياتات مرونا كرأيا زي كلا وموها دزفتما متكعتات وتي تاوزغنا عادي وهم كنزلوي وهمي تجابات وتي زركب زلو سلازي بالتقنا ازا بعد كل التجراي ترغاغا مدفتا ترغاغا متكعتات يكايدالو نمنتا يسراو تجراي ابلعلي سرعات بالتقنا سوغنتات زي وسد نبلينا نمنتا منغستي ارترا بترغاغامي بسرعات بالتقنا ازيانو وار تغبارات الناس تتسمع سوغنتات زي وسد نبلينا هذا ነገር ግን يخشናል كبور بريزيدنت إساياس أفورقي نغغر እንስማ ናትና አይንህብን ናይንዳማትና አይንደልን ፍትሕን ሓቅን ብሓይልን ብሸፈጥን ስለዘይረጋገፃ ኣብ ጉዳይ ዶባት ይኹን ካልእ ንልኡላውነትናን ህላዌናን ክብረትናን ዝትንክፍ ጉዳያት እንተኾነ ብዓቕልን ትዕግስትን ሰላማውን ሕጋውን ፍትሓት ካብ ምንዳይ ኣይክንስልክን ኢና
بجهران فخران تسنابدنا تنبركيخنا تسعرنا انفلتنا زفكرون زتجاهرون من سلازرانان سلازربربنالون ካብ ቋንቋ ምህዳድን ሓይልን ወፂና ብዓቕልን ልዝብን ከይተሓለልና ክንሰርሕ ኢና ሓቅን ፍትሕን ምእንቲ ረብሓታት ህዝብታት ኤርትራን ኢትዮጵያን ከም ዝዕወታን ዝበለፀን ዘተኣማምንን ሰላም ክሰፍን ከም ዝኾነ ከዓ ኣይጠራጠርን ንሕና እኮ ንመንግስቲ ኤርትራ ኢና ፀሊእና እምበር ንህዝቢ ኤርትራ ንፈትዎ ኢና ሃየ ንሕና ንኢሳያስ ጥራይና ንፀልእ እምበር ህዝቢ ኤርትራ እኮ ሓውና ይንፈትዎ ኢና ሃየ ኣብ ርሑቕ ዓዲ ኸይድካ ተተዛረብካ የለን ርሑቕ ዓዲ ዝበሃል ከማን የለን ርሑቕ ዓዲ እውን ሓሳብ ምዃንካ ፈሊጡካ ስለ ዝኾነ ርሑቕ ዓዲ ምኻድ እውን ኣየድልየካኒ በርዘይና ሎማ ኣንቲ ዕለት 21 ናብ ትግራይ ክድዱ ዝመፅእ ነበረ ድሮን ብዘይፍለጥ ሓይሊ ተወቂዓ ከም ተኸስከሰ ተሓቢሩ دبداب درون جد تمالي سران حسب تشن 18 عام تمرت مشت كبابي ساعة 4 منجس إثيوبيا بكالاي بركي بيت مرتي جد دبداب درون فاسمو اتي دبداب درون أبزباد دبو مبارك تقرأي وردا سحارتي كتما جد التركب هاي بركي بيت مرتي سفت أمانتون بتي متقعتي درون كيدي ممهر مسمهر مقلطاف بحاجة سرخبات 35 كمبيوترات مماريك فتاتنا حدا بلوك مول حدا بلوك دما بخفيل أنوات كم زبطحو وانا محداري وردا سحارتي ممر كيروس عماي قالي تقوميهم سلا زخلو تقبروا لي تصنحكم سلا زخلو فوت كتقبروا لي تصنحكم قداموت وطينا لنفسي اي توك قدامين تدع وطيخا خاني نتستعوت سب 12 شحي وهب اتفرق نايت سلدي ناب تي بروجكت نايت تشاريتي مستنس خاص تزارب كايز السماع تأتو اتفرق نايت جنزب كاني نتستعوت سب يخون مالتي السو حجي حدا بورشن نايت وددري نامنت حدا سب اف بتعمل صبو سنيت حافتنا بزعبا بجنزب زيت من مغري ندق نستوي حواتكي حابي تبعي لازم لسطو بتقرينيا نسمعيو بتعمي زغرم نقولن افريقيا عندك كنستيو حانتي بجنزب كتجزا زي تخيل نجر كتبيه متخلي اندحر تكون نيركي انتاي مكونت اتا نجر سلام انتاكي يغني اللي سلاتي يحطهم اما نقول كنستيو حواتي دولة نقركب ذهبكم مني ادلم حانت نجر نزن نقشتو افريقيا عندك كنستيو حواتي كيبن زدلي اندحر احاليو اتي ازيو بلوس بجنزب زي تمن كله سب كله زغبا هي براي علامه مخونن يرو رئيكم ابيوت زغبر نغرات اندار حسسنا الى الخير كل غزي من انت يغبر الله بعزب زنا كخون يخيل جنزب كخون يخيل ازي كن حساب كلتيو ولا حنتي مخانو نغنزب ايو جن علامايو نيوتنا بقونقن ترغم زلو نابرات كنبرن زمرحنا اما وداتنا هيوتن لدحريت ملس إلن هيوتي نبيرولون فتاري بعلما نغنبر زهبني هيابات كتقيمولون كبلاي زدلي ابزي زلو كل سب تفلالي ولا اتم حادز مسلو مناطي حوات تفلالي ايو كمزي نحنا فليات مغانا علمانا ون تفلالي ايو كلنا فلي ايو علنا ابزي علم سلازي نزان اشتحفتي علما اكتركبن ترقم زلو هيوت نغنبرن مزاخركوا random question ويدما هاند بتاو حطو نحاد سب بزي فلطو ويدما بزي تدلو الارستي معرخ ندي رطبن صفوفن ملسي كم زهب زفتن عينت حطو ايو نزيد ما سنيت حافتنا خمزو سمعكم بطعم بقوع زخونة ملسي ولا حانتي سقع مقع زي بلو قبر ملسي هاي بهار لتشلاز سنيت بصباقة دا أبزو بوتازي أبزنا سنة صباقة أتيامبر رئيسا حسابا الزراربا أكايدا كل نجر علامة فليس لزبالة نصو دما أبز تفالي خابزي زعبي بعصفتات زعب خمت بصح زي التراتريلن سلازي كم بعد سنيت نحنا خنسعبن فولو كنقبرن كنكتلن كاب انت ماهرناون قرب بزقوبر اون دات سعبنا
نفسنا خنمحيش قبائي كاب زي اللي الناس زي اللي نحيش تايدا انت اسك ذكرهني مودشاز بهالتواساني ارتاسي حدا معالتي عدل تزلو كدس بلك ክትገብር ኣብዚ ዓለምስ እንታይ መገበርካ ኢሎም ነይሮም እንታይ ልስ ከመሊሱ ንኹሎም መትዓቢቲ ኣምሲስ ጭርም ማሓደርና ፂጽ ብበልና በሓንሳብ ኮይና ኢሉ ስለዚ ከም በዓል ሞሪሻ ዘይኮኑ ከም በዓል ስኒት ዝብልዎ ወይ ድማ ከም ናይ በዓል ስኒት ሓሳብ ዘለዎም ሰባት ንሳን ከም ዝኸምኣን ፎሎው እንዳገበርና ዘድልየና ክቡና ስለ ዝኽእሉ ንዕብዮምን ንዕኦም ንኽንጠቕሞም ዘይኮነስ ንዓና ክጠቕመና ክንዕብዮም ይግባእ እሞ ኣይንሕመቕን ፎሎው ንወሮም ኣይ حدث أخفينا مثل النحوات نايب حق أخفينا تتأمرتنا سمرتنا جلسي بتعم بزي حبك أسي نعدونا بجزابي هرسمنا حتى كلنا لا يبعتي خاسي بجح حاجة لجبر رازا سبزي أسي مدرسة ما يتسلم تتيلاتا بك مدرسة ما يتسلم تعقلات أيوة الله قالت حاني أنا بسخيت تفسي لا يبعتي حاجة لجبر لا بك أتزي كوينو مالتي نعخا نحكك كائنا كنحكك كائنا تزي سرح كذا فيديو اندحر دابو تزي كبير كاله كنحكك كائنا يلو مشراشر ولو ያው مسروح يترفون يسخا نحنا خا مسرحنا يترفنا 10 مليون كتاتي ابزا صومن جاي سنت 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 oh my god سنت model from Eritrea number one in the chart Aja oh my god model from Eritrea ህዝቢ 3 ሚሊዮን 4 ሚሊዮን ምናልባት ተኸውና ብዝናይ ሕብራት ሃገራት ናይ ህዝቢ ፈቀዳ ኣለዎም ወረቀት ጻሕፍ ወሪኦሞ 4.5 እዩ 3.5 እዩ 4 እዩ ይብሉሞ ምምጻእ ያብን በሓንጎለይ ምክንያቱስ نحدا بثلاثة أرباع كاي خندي مخنة نحدا بعشرة أرباع كاي خندي مخنة إلى حسمه فقدي ترايقنا فقدي كل سب حد سبي خلت عيني خلت أذني خلت أداو خلت أجارد اللي هو يجن عينتنا يسب فلالة سلادو نسيت محجاز كعقلنا 10 أشنا سألنا ننحتي مخنياتو 10 قرش 500 إسراع فوت سنوات نحجز صح عبيت أراك عليك كنا دمشكت نتلا سلام أبو ملا عالم تركب زلهم إرتراوين نحنا إرتراوين سنت حافتنا دمتنا نهبا بفلا لو من مشت أجهم هلو إغتخيان und Eritreerinnen die auf der ganzen Welt sind wir Eritreer und Eritreerinnen sollen unsere Schwester Sinit unsere Stimmen abgeben Gesendet sind nicht haftig. We can do it. Can you all just excuse me right now? Is that not Princess Cinderella? Is that not Princess Cinderella? Because what? Hey, what can this woman not do? At this particular juncture, this is literally my favorite candidate right now. In as much as I'm supporting every African candidate who is representing Africa right on there. But you see Miss Eritrea, there is something about her. And for a first timer, I don't know if we even realize that she's the first person from her country ever. Literally. She did not learn from any predecessor. There was nobody who was there to say, okay, this is how it goes. She is the first of her kind. She's beautiful. She's intelligent. She's talented. What?
all in one person, and her confidence insane. Love her. ታሪኻውያን ጸላትና ሓደ ካብቲ ክህርም ዝደልዮ ዝዓበየ ጉዳይ እንተዳሃልዩ ነቲ ኤርትራዊ ሃገራዊ መንነት እዩ። ኤርትራዊ ኣብ ውሽጢ ሃገር ይኹን ኣብ ወፃኢ ሃገራት ምስ ህዝቡን ሃገሩን መንግስትን ዘለዎ ርክባት ኩሉ ግዜ ስጡምን ዘይብተኽን ሰንሰለት እዩ። ጸላትና ነዚ ሰንሰለት እዚ ንምብታኽ ነቲ ኤርትራዊ ሃገራዊ መንነት ዝበሃል ብፍሉይ ክሃርምዎ እንተዳኺሎም ነቲ ኣብ መንጎና ዘሎ ሓድነት፣ ጥምረት፣ ስኒት፣ ምትሕግጋዝ፣ ፍቕሪ ክዘርግዎ ከም ዝኽእሉ ስለ ዝኣምኑ ዝተፈላለዩ ፈተነታት ኣካይዶም كعوتلي كالون حجون إيرتراونت ممليسو الناسسنن النعنببن النقلعلعن يركبالو تمالي إيرتراوان أوتا هقرات زركبو حبونات الرابع جنبار نتان هزبان هقران وكيلا أود الدر كونجناني عالم تساتف زلا حفتنا سنيت هابتاب دمتناي موهاب حيا المسرعات كايدو نيروم إذا تقايدو زركب زلو كم زعينة مسرعات كل إيرتراوي أبدتف لالي محبراوي مراقبيتات كفيسبوك كساب يوتيوب كاب يوتيوب كساب تيك توك كاب تيك توك كساب تويتر زنبرك كخون كلو نتن بدحري أزلوا تورادرتي نايتيبيان كمون نايجيريا بعد فتات حليفات تنتركب الله حفتنا موديل سنيت هابتاب نزك كم زعينة كوزرتات كتبته أب تاريخ ميس وورلد تقدميتي كوينات ركب الله أب كم زعينة حاتير نايجزي مقان كم زعينة دمت أزرخبت تواراداريت كساب حجي اللان إذا زرقنا حدا حكي انت داخليو إيرتراوي بزعبها هاجرون كبرون مننتون لعل زخون نجار كم تسرعوا إثيوبياويان تمالي أنصار إيرتراويان حيال زخون قوسات كايدوم جنكا قعوتون كسلتهم مايكالن مغنياتو مس إيرتراون كمون مس إيرتراوي هاجراو مننتن قديمكا كتعود سلازيكال دقاقيموم إيرتراويان نحفتهم سنيتابتاب أقري عمان أبزل على مدرخات أبريخهم من يركب اللو نقولهم إيرتراويان دقاقيمة نتت مالز قبرو جرانتران أبركوتون مسقاناي بسم تخاطاتلتي فانكل إيرميديا كقلت الله ميفتو كساب سنيت عوتاتا زرقاقت تخص كيبلنا حيزنين ركب زلنا مسرحا أكايدان نغط الله لو ما أنتي مالتي سلا إيرتراويان أحواتنا أيك الناقر مزيئة إيرتراويان أنا قدميت أورنت بفيلمي بدراما بحد نقر يوم نيرا بتعمي فوتو بتعمي للنقم كل جزي أحواتي مخانا نفسي النقرنا بصبق أمنا حتى يرون مجمرة دحرقنا دحرق كل نقر أورنت رأيدو خمت فتوة أو أورنت خبيد له أنا بدلات مس يزحقات قراي برحلو أمنا حتى يغير كيه ولا أورنت أقاتي منا نبدل لكتن نموت ولا لينر دائف فتر باي بتعمي زقارة مني بتعمي زتلنا كله بتعمي دعلي نفسي دخونا لكن أو تقراي تتقاورنا ما نين يوم سبح حادث إيرتراويان فرقي بالبعض درجة خرش حقي زورين بتعمي بوزحات تجارب أحواتنا أقوالاتهم أودات بإيرتراويان نتحجزها موقع مسألة حدرو حد تقمتها دليل ليه وناس كامل بوم تناقرت تكرينيا بمخانن بتشا سابورتر جوول بزحات حواتنا بزعوانا إيرتراويان تاريخ كألا خطلو بتعمي خط قرار أمون قنا لقات أمحمق نقر كم زندو قينو دنكني معاري حين لا ترفلا دخل العالم أي نمبر قدم حزهم تقيمنا نيرو عاد علينا حمق نقر فتيهم أنا حناول حازم تقيمنا أو اللي حمق نقر أنت فزأمنا مع تسأبنا تروقم زلو نقر أيكون إرسا برسنا زل العالم لا تبرارسنا إلى النبر صوص لذي زحزي درا على ناي فطر ناي حليوت ناي تقرنيا تناقرتي مكبارنا مرقف أتناخرنا إلى خلقتنا مزقبنا حنت نقر قنت أرتب النقر كنقركم كاب آدوناي رئسي تقارو يوبن إيرتراويان كلهم ورن دكني معاري بأدوناي بتعملهم بقعة النقر لهم بأدوناي بتعملهم حاجة أتنقر لهم بأدوناي بتعمل بصح لأدوناي اللي بتعمل بصح رسح نقرهم النقر لهم أدوناي معنات حدا إنسان قلعة ود اسمع شدستن قامت عزي إدمو هيوت لو كتو هيوت بزحت هزاونتي للوت للو جغناي لمنم لابيتم بوتا مخد أيسو بيقومي أدنا جغنا مخان نبلا بأخبرت بيجا مززا سو حدا سب بتاعنز دليا فمتاعنز دليا كم مودي كم ناتي منقدي يخيد أي مال أدوناي سنقح بستقوي نايو على منقد اللو لمنتا أيو لزحفتنا بزعا زي إيرتراوي تحافتنا فوت قبلينو ليس رح تقول سواء دقنا مالتو كنا نقولكم دقني إيرتراوي لا أرنا يفاي ما ننتو الدنيا تنقار سابورت عم تقولوا ما يجب مرة مسكيرو لكم سو سابورت أقولكم يفاي
لألمان من دجنا أوز درجات الكبت إثيوبيان الجام أوفي الإثيوبيا قاعد نبر له بين إثيوبيا من قصة تمرح مس إثيوبيان أنا غير لإيرتراوي فوت وور وين نحتاجه حنت ليه إيه حدون لروي لزو بوكسر روي لكو لماذا مدقات ما بتخيلوا ده جيب أخذته فيديو مسكسر حايلمكو كود أو حسون يا رب جزء كبير هذا سيرامو حنت جيزي لا أرسي أرثوذكس جيرو ناقر تلو أنا نايمكو مالتي هامي غيرو ما هم نور لكم سو كتردو وفتلو اسبيشال إيرتراويان فارس بلحتهم لكم ما هم ناقرنا أنا ناقر بتعم جزء كبير لما ناقر نحنا كتردو ومنكرو እተን ልዕሊ ፍርቂ ዘመን ብሞዝ ዜማታቱን ፍሉይ ናይ ቦክስ ጌታር ኣጻውትኦን ንልቢ ኣማይ ተሽሓት ኤርትራውያን ሰማዕቲ ክሰልብ ዝጸንሐ ቀዲም ድምፃዊ ዮሱፍ ስዒድ ኣብ መበል 94 ዕድሚኡ ሶኒ 24 ነሓሰ 2026 ኣብ ካይሮ ግብፂ ካብ ዝዓለም ከም ዝተፈለየ ስድራ ቤቱ ሓቢሩ ምስኡ ኣብ ካይሮ ዝጸንሐ ወዱ ናሆም ዮሱፍ ንቢቢሲ ከም ዝሓበሮ እቲ ስነ ጥበበኛ ብሰንኪ ሕማም ሽኮር ዘስዕበሉ ዕልወት ወይ ድማ ዲያቤቲክ ኮማ እዩ ዓሪፉ ዮሱፍ ስዒድ ሓደ ካብቶም ደርፍታቶም عሰርተታት ዓመታት ተሳጊሮም ዛሕጂ በመናእሰያት ደጊሞም ዝዝየሙን ኣብ ልቢ ሰማዕቲ ፍሉይ ቦታ ዘለዎም ድምፃውያን እዩ ኣብ ካርቱምን ካይሮን ምስኡ ናይ ምርኻብ ዕድል ዝረኸበ ሙዚቀኛን ሃያስን ደንደን እስማኤል ንሞያዊ ብቕዓት እቲ ድምፃዊ ክገልጽ እንከሎ ኣብ ኤርትራ ሓደ ሰብ ቦክስ ጊታር ሒዙን ተሪኢኻ ንማንም ሰብ ቀዳምነት ኣብ ርእሱ ዝመጾ ዮሱፍ ስዒድን እቶም ብቦክስ ጊታር ዝደርፎም ምኡዛት ደርፍታትን እዩ ብሓፂሩ ዮሱፍ ናይ ኤርትራ ንጉስ ቦክስ ጊታር እዩ እንተተባሃለ ዝጋነን ኣይኮነን ይብል ደንደን ወሲኹ ኩሎም ዜማታት ዮሱፍ ብዘመናዊ ህርመትን ጽፉፍ ወይ ውህደት ዜማን ዝተሰርሑ ብምዃኖም ከም ኢንስትሩሜንታል ክጽወቱ ኣዝዮም ዝምችውን ንጥበቡን ስምዒቱን ዝምስክሩን ምዃኖም ይገልጽ ከምኡውን ዮሱፍ ብቦክስ ጊታር ዝጻወቶ ዝነበረ ቅዲ ንዜማታቱ ፍሉይ ረቂቕነትን ክላሲካል ዝኾነ መልክዕን ከም ዝህቦም ይምስክር ብ1952 ኣብ ከተማ መንደፈራ ዝተወለደ ዮሱፍ ስዒድ ሙዚቃዊ ጉዕዞኡ ኣብ ንኡስ ዕድሚኡ ጊታር ብምልምማድ እዩ ጀሚሩዎ ምስ መተዓቢቱ ከም በዓል ኢንጂነር ኣስገደም ወልደ ሚካኤል መልአከ ገብረን በላያው ዓለሙን ኮይኑ ኣብ ከም ማሕበር ረድኤትን ስካውቱን ዝኣመሰሉ መድረኻት ክደርፍ ምጅማሩ ኣብ 2015 ምስ ሬድዮ SBS ትግርኛ ኣብ ዝገበሮ ቃለ ምሕተት ገሊጹ ነይሩ ብግንባር ራያ ኣብ ከባቢ ራያ ቆቦ ብመንግስቲ ፌደራል ባጀትን ዕጥቅን ወይ ድማ ሎጂስቲክስ ዝሕገዙ ፈለማ ሕጉም ብርዳዘብ ጸኒሖም ራያ ዘብ ዝብል ሽም ዝጽውዕ ዕጡቓት ሓይልታት ኣብ ጎኒ መከላኸልያ ሓይሊ ተሰሊፎም ንኽሕግዙ ተነጊርዎም ኣሎ ኣብቲ ፈለማ እንትውደቡ ዝተነገሮም ንሕና ናብ ትግራይ ኣብ እናእትወሉ እዋን ንስኹም ትካላት መንግስትን ናይ ውልቀ ድርጅታትን ሓለውቲ ሰላምን ጸጥታን ውሕስትን ፖለቲካል መዋቕር ሓገዝትን እምበር ተዋጋእቲ ሓይልታት ኣይኮንኩምን ብስሩ እውን ኣይኮነን ንስኹም ዋላ ንሕና ጎቦታትን ናሓስካ ዝግበር ውግእ ተሪፉ እዩ ሕጂ ብቴክኖሎጂ ብድሮንን ካልእን ጥራይ እዩ ዝውዳእ ዝብል መእመኒ ፕሮፓጋንዳ እኳ እንተኾነ ሕጂ ግና ሓሳብ ተገልቢጡ ብግልፂ ንኽዋግኡ ተነጊርዎምን ንሶም እውን ከም ዝተሸወዱ ንስቲኤን ሓደ ካብቲ ቦታ ብስልኪ ደው ኢሉ ከም ዝሓበረሉ ኣረዲኡ ናብ ድርድር ዝቐርብን ፖለቲካ መሳርሒ ዝውዕልን ብሄራዊ ረብሓ ትግራይ የለን ክብሉ ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ ገሊጾም ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ እዚ ዝገለጹ ንዘረባ እንዳርጋቸው ጽጌ መሰረት ገይሮም ኣብ ማሕበራዊ ገጾም ኣብ ዘስፈርዎ ጽሑፍ እዮም ኣቶ እንዳርጋቸው ጽጌ ሕወሓት ንፋኖ መማእኸሊ ለማኒ ከም ዝለኣኸን ላዕላዊ ግዝኣት ትግራይ ከም ዘይሓትት መንግስቲ ኤርትራ ቃል ኣትዩ እዩ እናበለ ዝተዛረቡ ሓሶት ምዃኑ ዘነጸሩ እቶም ምስተሓላፊ ስርዓት ብልጽግና ገንዘብ መዲቡ ብህዝባዊ ሓይልታት ዝተፈጠረ ምሕዝነት ንምፍራስ ደለልቲ እናቆጸረ ከም ዝርከብ ኣቃሊዖም እቲ ምሕዝነት ሓደጋ ህልውና ዘንጸላልዎም ሓይልታት ብሓባር ዝቃለሱሉ ባይታ እምበር ብልመና ዝግበር ኣይኮነን ዝበሉ ኣይተ ኣማኑኤል ሕወሓት ብመንግስቲ ኤርትራ ይኹን ብኻሊእ መንገዲ ንዝኾነ ሓይሊ ዝለኣኾ መማእኸሊ ይኾነ ዝኣተወ ቃል ከም ዘየለ ኣስሚሮምሉ ምክትል ፕሬዚደንት ትግራይ ኣይተ ኣማኑኤል ኣሰፋ ኣብ መወዳእታ ኣብ መንጎ ተሓባበርቲ ሓይልታትን ህዝብታትን ጥርጣረ ብምዝራ ነቲ ቃልሲ ንምፍሻል ዝግበር ዝነበረ ናይ ፖለቲካ ሽርሒ ብምፍሻል ነቲ ሓበራዊ ናይ ቃልሲ ህልውና ኣጠናኺሮም ከም ዝቕጽሉ ኣረጋጊጾም رابعين ناي موداتا نري زعبا مسنسجر سرعات بالتجنان هايلاير ناي تهجرن أوشت مريت كل التجراي زي كايدو زلو ناي درونن نفرتو كينات دبدبات جينا كتالي زلو تمالي باقوات أجرا ناي مبرق أفريقيا ساعة 10 تدحر غفري مشيت مالتيو درونات سرعات بالتجنا أبيت مرتي أوشت مريت كل التجراي دبدبات كم زفتما نتبيت مرتي ملو بملو كانوان كقاتلون كم زغالا بسلطاتن فيديوتاتن تسنيو كاب كل التجراي حبريتاتات وتيلا حبرت أوروبا أمريكا كالوت أكلات
ኣብ መንጎ ስርዓት ብልጽግናን ሕወሓትን ርክባትን ዘርባትን ይካየድ እቲ ኩነታት ብሰላማዊ መንገዲ ይፈታሕ ካብ ምባል ሓሊፎም ናይቲ ሓይሊ ኣየር ኢትዮጵያን ስርዓት ብልጽግናን ኣብ ውሽጢ መሬት ክልል ትግራይ ዘካየደ ዘሎ ናይ ድሮንን ነፈርቲ ኩናትን ደብዳባት ክኹንን ወይ ተራዩን ከም መቐጸልታ ናጢው ስርዓት ብልጽግና ትማላ ማሲኡ ኣብ ቤት ትምህርቲ ደብዳባት ፈጺሞም ኣካይዱን ዝርከብ ዘሎ እዚ ትማሊ ብልጽግና ኣካይድዎ ዝርከብ ዘሎ ከምዚ ዓይነት ደብዳባት ህፃናት ተምሃሮ ዝመሃሩሉ ኣብያተ ትምህርቲ እዩ ዝሓለፈ ቅንያት ብልጽግና ብዘካየዶ ደብዳብ ኣብ ከተማ መቐለ 16 ሰባት ቆልዓ ሰበይቲ ዝርከቦም ክሃስክ ኢሉ ነይሩ እዚ ስርዓትን ሓይሊ ኣየሩን ክሳብ ሕጂ ንዝኾነ ይኹን ወተሃደራዊ ዕላማታት ክሃርመን ከድምዕን ኣይካለን ደብዳባቱ ኸ ጌና ቀጻልሎ እዚ ትማሊ ኣብ ቤት ትምህርቲ ተፈጺሙ ዝርከብ ዘሎ ከምዚ ዓይነት ደብዳባት ዓናውን ኣሕዛንን ኮይኑ ይርከብ ሰራዊት ትግራይ ላዕለዎት ወተሃደራውያን ኣዘዝቲ ናይታ ክልል ኣብ ልዕሊ ስርዓት ብልጽግና ስጉምታት ክወስዱ ህዝቢ ትግራይ ብሃንቀውታ ይጽበሎ ኤርትራ ምስታ ኣብ ገማግም ባሕሪ የመን ብቅርሰንቲ ዝተጨወየት መርከብ ነዳዲ ምትእሰር ከም ዘይብላ ኣፍሊጣ ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ዓባይ ብሪታንያ ብሶሉስ 25 ናሕስም ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ እታ መርከብ ባንዴራ ኤርትራ ተንበልብል መንባራ ንዝገልጹ ጸብጻባት ዜና ማዕኸናት ዜና ዓለምና ፈጺሙ ዘይቁንዕ ክብል ነጺግወሎም ቢቢሲን ሮይተርስን ዝርከቡ ማዕኸናት ዜና እታ መርከብ ባንዴራ ኤርትራ እንዳንበልበለት መንባራ ዝጠቅስ ጸብጻብ ሒዞም ምውጾም ዝዝከር እዩ እንተኾነ እቲ ኤምባሲ ምንጭ ናይቲ ሓበሬታ ንዝኾነ ንግዳዊ ስርሒታት ባሕሪ ብሪታንያ ዝተባሃለ ትካል ከም ዝተወከሰ ብምጥቃስ እታ መርከብ ብስኑዕ ባንዴራ እያ ተንበልብል ነይራ ክብል ድሕሪ ምግላጽ እዚ ማለት ድማ ዋንነታ ናይ ኤርትራ ኣይኮነን ወይ ከዓ ብወግዒ ኣብ ኤርትራ ኣይተመዝገበትን ዝብል ምላሽ ከም ዝረኸበ ኣብ መግለጺኡ ሓቢሩሎ ሶማላውያን ሸፋቱ ባሕሪ ወይ ከዓ ቀርሰንቲ ኣብ ጥቓ ገማግም ባሕሪ የመን ሓንቲ ፍርያት ነዳዲ ትጽዕን መርከብ ከም ዝጨወዩ ትካል ንግዳዊ ስርሒታት ባሕሪ ዓባይ ብሪታንያ AFP ሮይተርስን ጸብጺቦም መንባሮም ዝዝከር እዩ እቲ ኣብ ገማግም ባሕሪ የመን ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ኣብ ሚያዝያ ጀሚሩ ኣብቲ ዞባ ሻርሻይ ናይ መርከብ ጨወያ ከም ዝኾነ እውን ተመዝጊቡ መንባሩ እቶም መርበብ ሓበሬታ ክጠቕሱ ተራእዮም ኣለዉ እዚ ፍጻመ ኣብ ውሽጢ ዓደን ምዕራባዊ ህንዲ ውቅያኖስ ዳግማይ ተላዒሉ ዘሎ ስጋት ሸፋቱ ባሕሪ መርኣያ ምዃኑ ተሓቢሩሎ እታ ኤሚቲ ሳቢዋን ዝተሰየመት መርከብ ዝሓለፈ ሐሙስ ካብ ከተማ አልሙካል የመን ንምብራቅ 136 ናውቲካል ማይል ወይ ከዓ 252 ኪሎ ሜትር ርሕቀት ኣብ ዝርከብ ባሕሪ ምስኣተወት ከም ዝተጨወየተ ተገሊጹሉ እቶም ነታ መርከብ ዝጨወዩ ኣካላት ድማ ቁጽሮም 6 ምዃኖም ተጠቂሱ መንባሩ ዝዝከር እዩ ናይሎ ማዓንቲ ኣዛረብቲ ኮይኖም ዝውዓሉ ዛዕባታት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም ነዛ ቪድዮ ላይክ ማልኩም ኣረጋግጹ